التراث والأدب الفلسطيني بيحملوا كتير صور وقصص عن نساء الضيعة والقرى، كيف كانوا يعبوا مي من النبعة، قديش كانوا يستغلوا هذا المشوار ليطلعوا من المساحة المنزلية المحصورين فيها، يتحدثوا ويضيعوا وقت ويشاركوا أخبارهم ويدعموا بعض وينموا على الحارة. هي مشاوير بتتذكرها ستي كأنه كانت امبارح. مع هيك هالمسؤولية حرمت كتير من النساء من الدراسة، حطت عليهم مسؤولية تدبير هذا المورد الأساسي يومياً. فالمرأة بدها تفيق من طلوع الضوء لتوقف بالصف، تعبي جراتها، تصفي المي بس توصل على البيت وتحطها بجرة وتغلقها وتعامل المي كأنها ذهب أزرق ما بتتفرط منه قطرة واحدة. مع أنه صرنا بوقت بتبين فيه هاي القصص قديمة، لساتها ممارسة موجودة بأماكن كتير حول العالم. فبعدنا منشوف صور النساء بتعبي سطل المي بمخيمات اللجوء بلبنان والسودان. بأرياف المغرب واليمن المسؤولية بتوقع على النساء بشكل شبه كامل. ببلاد جنوب الصحراء الكبرى بأفريقيا 71% من البيوت يلي ما فيها مي تعتمد على النساء يلي بفيقوا من طلوع الضوء. والمناطق الريفية بالهند النساء بتقضي معدل 6 ساعات يومياً وهي عم تقوم بهاي المهمة. واليوم بظل الأزمات البيئية اللي عم نعيشها والحروب المستمرة، المياه كمورد هي من أحد أوضح الأمثلة على تفاقم الأزمات وتعددها. تتأثر بسياسات الدول والمؤسسات المالية، تنعكس أثارها على الفئات الأفقر خاصة النساء. مياه أساس الحياة، فأهم وأغنى الحضارات تاريخياً خلقت بسبب تجمع الناس وسكنهم حد الأجسام المائية، مثل مصر القديمة، بلاد ما بين رافدين، وحضارات أمريكا اللاتينية. فكيف تأمين مورد هالقد مهم ممكن يكون لليوم صعب ومش متاح للجميع؟ مع أنه المي الحلوة بتشكل أقل من 0.5% من المي الموجودة على الأرض، لكنها كافية لتلبية حاجاتنا وحاجات الزراعة والحيوانات. يعني نحن ما عم نعاني من ندرة لما يتعلق الموضوع بالمي الحلوة، لكن غياب سياسات مائية مستدامة وانتشار الفساد بالمشاريع المتعلقة بالمي وخصخصة مياه الشرب والممارسات الملوثة وغير مسؤولة كلها بتخلي وصولنا للمي النظيفة صعب جدا، خاصة إذا كنا فقراء. الحرب والعسكرة والاستيلاء على الموارد المائية بشكله أحد أهم الأسباب لأزمات اليوم. بفلسطين المحتلة بناء جدار الفصل العنصري أثر على نسبة كبيرة من الأراضي الزراعية والموارد المائية، فصل بين مناطق كانت تعتمد على بعضها لمشاركة المي الحلوة. حكومة الاحتلال بتملك تقريباً كل المنشآت المائية، فبتعطي للمستوطن 70% من المي الحلوة مقابل 30% للفلسطيني. خلال الحرب على غزة بنشوف تحكم الاحتلال الكامل بوصول المياه الحلوة نظيفة يلي محروم منها ما يقارب 95% من أهل غزة. باليمن النزاعات الأهلية وحرب السعودية عليها أدوا لتدمير غالبية المنشآت المائية. هذا الشيء خلى اليمن من أفقر الدول عالميا من ناحية الوصول للمياه. منشوف حكومات ومجموعات مسلحة عم تستخدم الموارد المائية كورقة ضغط على خصومها، مثل ما داعش ابتزت بعض المناطق العراقية بحرمانها من المياه، أو مثل اعتداءات مصر المتكررة على حصة السودان من مياه نهر النيل. سبب رئيسي آخر ومهم هو خصخصة المياه واعتبارها حاجة بدل ما نعتبرها حق. الفرق هو إنه لما نعتبر المياه حاجة نحن عم نعطي الشركات الخاصة الحق بإنها تبيعنا هاي الحاجة، عكس ما إذا كانت حق، لأنه الحكومة بهاي الحالة مضطرة تأملنا هذا الحق. المنتدى العالمي للمياه هو أحد أهم وأكبر المساحات يلي تخاض فيها هاي النقاشات. منشوف بهالمساحة وجود للشركات الربحية مثل نسلة أكبر من وجود المؤسسات الحقوقية. هذا بيعطي دفعة تجاه تشجيع شراء الموارد المائية من قبل شركات ومشاريع خاصة. مثلا مدن مثل رام الله أو بيروت بينزل عليهم مي حلوة بنسبة أضعاف نزول المطر بلندن، لكن الكمية اللي تحفظ أو توزع ضئيلة جدا بالمقارنة. أما لبنان فهو بيعاني من عدم توفر منشآت حكومية جيدة أو كافية لتلبي حاجة السكان الحقيقية. منشوف ملايين الدولارات عم تفوت على الحكومة لمشاريع مائية عم تتبخر مثل المي بسبب الفساد. لهيك منلاقي مية الدولة عم تتوفر ساعة أو ساعتين بالنهار، نحن مضطرين نشتري الكمية الباقية اللي بنحتاجها من شركات خاصة. من نفس منطلق الخصخصة بنشوف إنه مؤسسات مالية مثل البنك الدولي مستعدة تضغط بعض الدول المستدينة لتطبق شرط أقل ما يقال عنه إنه شرير. أحد السياسات لتحسنوا اقتصادكم هو إنكم تسلموا المي لشركات خاصة أحسن منكم بإدارة الموضوع. بمصر مثلاً وبعهد جمال عبد الناصر كانت الدولة تستثمر 23% من ميزانيتها بالمشاريع المائية والزراعية. هاي النسبة انخفضت مع دخول السياسات النيوليبرالية وتدخل المؤسسات المالية لوصلت ل 8% بالسبعينات و4% اليوم. منشوف نفس الضغط ببلاد مثل أنغولا، بنين، هندوراس، السنغال واليمن.
لهيك منشوف إنه مع كل التطور والتقدم لسه في نساء بتعبي مي من النبعة والأنهار من مصادر ملوثة، لأنه التطور بعمره ما بيعني وصول. ولسه في بنات بنحرموا من الدراسة لأنه مضطرات يقضوا صباحاتهم بهاي المهمة. ومنشوف معدلات السرطان عم بتزيد حول الأجسام المائية بدل ما تشكل هالأجسام مصدر صحة وحياة. منشوف حد نهر الليطان الملوث بلبنان مثلا تكاثر اضطرابات تكيس المبيض وبطانة الرحم المهاجرة، تدني الخصوبة وصعوبة الرضاعة الطبيعية والولادات المبكرة للأجنة، وكلها بسبب المي الملوثة ويلي بدورها بتؤدي لمنتجات زراعية أسوأ أو أقل. كل هاي الآثار الكارثية رح تتضاعف كل ما عليت الحرارة بمنطقتنا، زاد الجفاف، واضطرت مجموعات أكثر إنها تهاجر. اليوم النساء بواجهة مقاومة حروب المياه، إن كان من خلال توثيق قصصهم أو الكتابة عن توزيع غير العادل للمي، أو حرفياً المقاومة باللحم الحي. فبرتا كاسيرس كانت ناشطة بيئية نسوية من هندوراس، وكانت أحد المنسقات لحملة ضد السد بنهر أغوازاركا يلي كان مساحة مقدسة ومصدر المياه لمجموعة اللنكا، يلي كان عم يجيب خراب وتلوث للمنطقة. بسبب شغلها تم اغتيالها سنة 2016 من مافيات الشركة يلي عم تبني السد. أما بمنطقة فلنت الفقيرة بميشيغان بأمريكا، مجموعة أمهات كانوا من أول من لاحظ تلوث المياه يلي عم تفوت على بيوتهم، لأنه هن يلي بيغسلوا بيطبخوا بيقوموا بالأدوار الرعائية يلي بتتطلب مي، وهن يلي جمعوا حالهم وصاروا يجمعوا أدلة لتفضح وجود صدى بهاي المي. والأمثلة لا تعد ولا تحصى. بحب أسمع منكم إذا بتعرفوا حركات مشابهة بمناطقكم، وبرأيكم كيف منشوف تقاطع الأزمات البيئية والعسكرية والاقتصادية مع الاضطهاد والذكورية بأمثلة غير الموارد المائية. إذا حبيتوا هاي الحلقة فيكم تعملوا لايك وسبسكرايب، وفيكم تدعموا القناة مادياً عبر باتريون. بشوفكم بالحلقة الجاية.